السلام عليكم، ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير. ممكن قبل ما نبدأ الفيديو دوس لايك واشتراك وصلي علي محمد في التعليقات. اولا، ما هو السكر التراكمي؟ السكر التراكمي او ما يعرف طبيا باسم الهيموغلوبين السكري هو تحليل دم مهم جدا يستخدم لقياس متوسط مستوى السكر في الدم خلال اخر 2 إلى 3 شهور، وليس في يوم التحليل فقط. على عكس تحليل السكر الصائم أو الفاطر، السكر التراكمي يعطي صورة شاملة عن مدى انتظام السكر، كفاءة العلاج، مدى خطورة حدوث مضاعفات السكر في الدم، يرتبط بالهيموغلوبين داخل كرات الدم الحمراء، وكلما زاد السكر زادت نسبة الهيموغلوبين المرتبط بالسكر، وبالتالي ترتفع قيمة HbA1c. وبما أن عمر كرات الدم الحمراء حوالي 120 يوما، فإن التحليل يعكس آخر 3 شهور تقريبا. ثانياً، لماذا تحليل السكر التراكمي مهم جداً؟ السكر التراكمي هو أهم تحليل في متابعة مرضى السكر، لأنه يكشف التحكم الحقيقي في السكر، يقلل خطر المضاعفات، يساعد الطبيب على تعديل العلاج، يكشف ما إذا كان المريض ملتزم بالنظام الغذائي، يتنبأ بمشاكل القلب والكلى والأعصاب والعين. ارتفاع السكر التراكمي لفترات طويلة يزيد من خطر ضعف البصر والعمى، الفشل الكلوي، تلف الأعصاب، الجلطات وأمراض القلب، تقرحات القدم وبتر الأطراف. ثالثاً، المعدلات الطبيعية للسكر التراكمي. النتيجة: التفسير أقل من 5.7%، طبيعي من 5.7% إلى 6.4%، مرحلة ما قبل السكر 6.5% أو أكثر، تشخيص مرض السكر. وبالنسبة لمرضى السكر، الهدف غالبا يكون أقل من 7% لتقليل المضاعفات، وقد يختلف الهدف حسب العمر والحالة الصحية. رابعا، الفرق بين السكر التراكمي وتحليل السكر العادي. المقارنة. السكر العادي: السكر التراكمي يقيس السكر في اللحظة، متوسط 3 شهور، يتأثر بالأكل والصيام، لا يتأثر، دقته مؤقتة، شاملة الاستخدام، تشخيص سريع، متابعة طويلة. خامسا، متى يطلب الطبيب تحليل السكر التراكمي؟ لتشخيص مرض السكر، لمتابعة مرضى السكر عند وجود أعراض مثل العطش الشديد، كثرة التبول، التعب والإرهاق، تشوش الرؤية، بطء التئام الجروح لمن لديهم سمنات، تاريخ عائلي للسكر، ضغط دم مرتفع، كوليسترول مرتفع. سادسا، أسباب ارتفاع السكر التراكمي: 1. عدم الالتزام بالأدوية، نسيان الجرعات أو تقليلها من نفسك. 2. النظام الغذائي الخاطئ، كثرة السكريات، الخبز الأبيض، الأرز الأبيض، الحلويات، العصائر المحلاة. 3. قلة الحركة، الكسل وعدم ممارسة الرياضة، يقلل حساسية الجسم للأنسولين. 4. التوتر والضغط النفسي، يرفع هرمونات ترفع السكر مثل الكورتيزول. 5. السهر وقلة النوم، قلة النوم ترفع مقاومة الأنسولين. 7. أعراض ارتفاع السكر التراكمي الغريب. إن السكر التراكمي ممكن يكون عالي من غير أعراض واضحة، لكن أحيانا تظهر صداع مستمر، إرهاق دائم، تشوش الرؤية، تنميل في اليدين والقدمين، التهابات متكررة، بطء الشفاء الجروح. ثامنا، كيف تخفض السكر التراكمي بشكل طبيعي؟ 1. التغذية الصحية، الإكثار من الخضروات، البروتين، الحبوب الكاملة، تقليل السكر، الحلويات، الدقيق الأبيض. 2. ممارسة الرياضة، المشي 30 دقيقة يوميا، تمارين مقاومة 2 إلى 3 مرات أسبوعيا. 3. النوم الجيد من 7 إلى 8 ساعات يوميا. 4. تقليل التوتر، الاسترخاء، الصلاة، التنفس العميق. 9. العلاج الدوائي وخفض HB. A1C الطبيب قد يصف أدوية فموية، أنسولين أو الاثنين معا، والهدف الأساسي الحفاظ على HB. A1C أقل من 7% لتقليل المضاعفات. 10. هل يمكن خفض السكر التراكمي بسرعة؟ نعم، يمكن خفضه خلال 2 إلى 3 إذا التزمت بالأدوية، غيرت نمط حياتك، قللت الكربوهيدرات، زودت الحركة، لكن الاستمرار هو الأهم وليس النزول المؤقت فقط. العلاقة بين السكر التراكمي والمضاعفات بالتفصيل: ارتفاع السكر التراكمي لفترات طويلة لا يسبب مشاكل فورية فقط، بل يؤدي إلى تلف تراكمي في الأوعية الدموية والأعصاب. ومن أخطر هذه المضاعفات: 1. مضاعفات العين، اعتلال الشبكية السكري، ضعف تدريجي في النظر، نزيف في الشبكية، انفصال الشبكية قد يصل إلى العمى لا قدر الله كلما ارتفع HbA1c فوق من 8 إلى 9% لفترة طويلة، زادت احتمالية تلف الشبكية. 2. الأعصاب، الاعتلال العصبي السكري، تنميل حرقان، وخز، فقدان الإحساس في القدمين، وهذا يؤدي إلى جروح لا يشعر بها المريض. التهابات مزمنة، تقرحات القدم السكرية. 3. القلب والشرايين،
السكر التراكمي المرتفع يزيد من تصلب الشرايين، ارتفاع ضغط الدم، الجلطات القلبية، الجلطات الدماغية. مريض السكر الذي لا يضبط HbA1c سيكون معرض للجلطات أكثر 2 إلى 4 مرات من الشخص الطبيعي. 4. الكلى، الاعتلال الكلوي السكري، زلال في البول، ضعف وظائف الكلى، الفشل الكلوي في الحالات المتقدمة، الحاجة لغسيل كلى. 12. هل السكر التراكمي وحده كافي؟ رغم أهمية HbA1c إلا أنه ليس التحليل الوحيد، والطبيب يحتاج معه سكر صائم، سكر فاطر، تحليل دهون، وظائف كلى، زلال بول، ضغط الدم، لأن السيطرة على السكر فقط بدون ضبط الضغط والكوليسترول لا تحمي بالكامل من المضاعفات. حالات قد تعطي نتائج غير دقيقة للسكر التراكمي. في بعض الحالات HbA1c قد لا يكون دقيق 100%، مثل فقر الدم الأنيميا المنجلية. نقل الدم حديثا، نزيف شديد، أمراض الدم، الحمل. في الحالات دي الطبيب يعتمد أكثر على قياس السكر اليومي، تحليل الفركتوزامين فروكتوزامين. 14. الفرق بين HbA1c و average glucose في تقارير المعامل. أحيانا يظهر Estimated Average Glucose EAG، وده رقم تقريبي لمتوسط السكر اليومي بناء على HbA1c. مثال HbA1c يساوي 7%، متوسط السكر تقريبا 154 ملغ لكل ديسيلتر، وده يساعد المريض يفهم التحليل بشكل عملي. خطة عملية لخفض السكر التراكمي في 90 يوم الأسبوع الأول. إلى 4. تقليل السكر الأبيض تماما، المشي من 20 إلى 30 دقيقة يوميا، الالتزام التام بالدواء. الأسبوع 5 إلى 8. تقليل الخبز والأرز، زيادة البروتين، تمارين خفيفة. مقاومة الأسبوع 9 إلى 12.